ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أصحاب السعادة والسماحة والفضيلة، أساتذتنا الأجلاء، زملاء الأحباء، أيها الإخوة المسلمون، لقد أصبحت وسائل التواصل الاجتماعي جزءا لا يتجزأ من حياتنا اليومية، وهي أداة عظيمة يمكن أن تسهم في نشر الخير والعلم والمعرفة، ولكنها في نفس الوقت تحمل في طياتها أخطارا جسيمة. لقد اختلط الحابل بالنابل، وأصبح الكثيرون يغرقون في بحر من كلام الفارغ ونشر المكاذب والشائعات، ومن التحدث دون علم أو بإذن بالسوء عن الآخرين دون تدبر أو مراقبة للقول والعمل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن المؤسف أن نجد بعض الحسابات الاجتماعية منصات لنشر الفتن وتحريض الناس على الكراهية وتجريح الكثيرون وأن نجعلها وسيلة لنشر الخير والتواصل الاجتماعي الخيرية. أختتم كلامي بوصية الدعاء، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.